ولا تؤتوا تؤتس السفهاء ولا تؤتس ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم فيها کاف کو کلیئر کریں. قياما قياما ورزقوہم وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا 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 معروفا. معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح اسٹاپ کریں یہاں پہ. فإن آنستم منهم رشدا رشدن فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف اسٹاپ کر دیں یہاں پہ. بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله ہاں کو کلیئر کریں. حسيبا للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.